Salam alaikum, bonjour tout le monde, soyez les bienvenus sur ma chaîne YouTube Apprendre facilement le français. السؤال ديال اليوم او الدرس نتاع اليوم هو الا كان عندي ان فيرب في الفرنسيه وبغيت نصرفه في لي طون كومبوزي، كيفاش نختار كيفاش نعرف لوكسيليير المناسب لهذا الفيرب. اليوم ان شاء الله غادي نعرفوا اونصومبل كيفاش نتجاوزوا هذا المشكل نتاع اختيار لوكسيليير. خاصني في الاول نعرف وشنو هو لوكسيليير، ماذا يعني كلمه اوكسيليير. في اللغه العربيه اللي بغينا نترجموها غادي تعطينا كلمه مساعد. لوكسيليير هو المساعد. الوغ لاش كيصلح هذا المساعد بالفرنسيه؟ on utilise l'auxiliaire avoir ou être pour conjuguer un verbe dans un temps composé. كنستعملوا لوكسيليير باش يساعدنا في تصريف الفعل في واحد الزمان مركب في اللغه الفرنسيه. حيت في اللغه الفرنسيه كاين جوج انواع الازمنه، كاين لي طون سامبل بحال البريزون، لامبارفي، باسي سامبل ايتترا. كاين لي طون كومبوزي بحال مثلا لو باسي كومبوزي، بلوس كو بارفي، فيتور انتيريور ايتترا. سون دي طون كومبوزي. الوغ نعطيكم مثال على ان فيرب دون ان طون سامبل بحال مثلا لو فيرب manger. Donc le verbe manger, il a صرفته في البريزون غادي نقول je mange. فيها sujet و verbe. دابا نديرو في ان طون كومبوزي باش نلاحظوا الفرق. Le verbe manger toujours. J'ai mangé. J'ai mangé. شوف فيها sujet وفيها حداه l'auxiliaire ياك avoir وحداه le participe passé نتاع le verbe manger. المشكل اللي كاين دابا هو كيفاش نعرف شنو الاوكسيليير كيمشي مع ان فيرب. عطاوني ان فيرب نصرفو مثلا في اكزرسيس ولا في امتحان ولا، ولكن انايا ما عرفتش شنو الاوكسيليير جو في اوتيليزي غادي نستعمل مع هاد لو فيرب. ولكن اليوم ان شاء الله غادي نعطيكم كاع لي كا اللي كنستعملوا فيهم لي زوكسيليير سوا افوار سوا ار. نبداو بالاوكسيليير افوار. علاش بديتو الاوكسيليير افوار؟ حيت هو الا بغينا نقولوا الاوكسيليير باغ ديفو. كيفاش؟ يعني هو الاوكسيليير الاكثر هيمنه على الافعال في اللغه الفرنسيه. يعني الاغلبيه الساحقه ديال الفيرب في اللغه الفرنسيه كيتصرفوا بالاوكسيليير افوار. داكور؟ نعطيكم امثله مثلا على لي فيرب كي سو كونجوغ افيك لوكسيليير افوار. مثلا j'ai dormi. مثلا j'ai mangé. D'accord? J'ai écrit. D'accord? امثله اخرى. دونك كاين عدد كبير نتاع الافعال. العدد الكبير الا بغينا نقولوا نتاع الافعال كيتصرف مع لوكسيليير افوار. الوغ نمشيو لوكسيليير اتر وابخي غادي نرجعوا لوكسيليير افوار باش نعطيكم عليه واحد القاعده اللي زوينه صراحه واللي غتبقى راسخه لكم في الذهن وغادي تستعملوها بور توجور ان شاء الله. دونك ندوزو لوكسيليير اتر. قلنا غادي يكون فيه واحد العدد قليل نتاع الافعال. هاد الافعال منظمه بشكل واحد لا ليست، واحد اللائحه وبشكل يعني متناسق. داكور؟ دونك هاد الافعال هما كالاتي. ملي كيتولد شي واحد كنقولوا لو فيرب ناتر. وليدا لو فيرب ناتر المقابل ديالها غادي يكون هو لو فيرب مورير. مات، توفي. داكور؟ والمرادف نتاع لو فيرب مورير هو ديسيدي. نزيدو عاد مثلا اونتري سورتير. دخل خرج. لو فيرب اونتري اي سورتير. داكور؟ دونك هاد الزوج كيتصرفوا مع لوكسيليير اتر. وإلا خرجت منهم المشتقات ديالهم بجوج بيهم غادي نخرج رونتري من اونتري، غوسورتير من سورتير. حتى هما كيمشيو مع لوكسيليير اتر. مثلا arriver partir. جاء ذهب. بجوج بيهم كيتصرفوا مع لوكسيليير اتر. ونزيدو عليهم المشتق نتاع لو فيرب بارتير اللي هو repartir. داكور؟ نزيدو عاد aller et venir. مشى وجا. داكور؟ دونك aller ذهب، venir جاء ولا اتى. داكور؟ هادو كيتصرفوا مع لوكسيليير اتر.
والمشتقات اللي نخرجهم من لو فيرب فونير هما revenir et devenir حتى هما مع لوكسيليير être. وعندنا descendre نزل. ونزيد لكم لو فيرب لو ديرنيير اللي هو tomber كيمشي مع لو فيرب مع لوكسيليير être. فوالا دونك هذه هي لا ليست نتاع لي فيرب كي سو كونجوغ avec l'auxiliaire être في اللغه الفرنسيه. نتمنى انكم تحفظوها او تكتبوها حيت غادي تخول لكم انه تكونوا ديجا عارفين القله اللي كتصرف مع لوكسيليير être والباقي غادي ديروه مع لوكسيليير avoir. في الفرنسيه كاين واحد النوع تاع الافعال اللي سميتهم لي فيرب برونومينو. داكوغ شنو هما لي فيرب برونومينو؟ نعطيكم مثلا عندنا لو فيرب سو لافي و لو فيرب سو برومون. هادو جوج امثله وكاين واحدين اخرين كاين بزاف. الوغ هاد لي فيرب برونومينو هما اللي كتكون فيهم سو في الاول تاع لو فيرب كتلقى سو. هاد لي فيرب برونومينو حتى هما كيمشيو مع لوكسيليير être كيتصرفوا في الفرنسيه مع لوكسيليير être. نعطيكم اكزومبل لو فيرب سو لافي باش نصرفوه باسي كومبوزي دون ان طون كومبوزي كنقول جو مو سوي لافي جو مو سوي لافي. بالنسبه لو فيرب سو بروموني كنقولوا مثلا جو مو سوي بروموني. دونك لي دو مع لوكسيليير لي فيرب برونومينو لوكسيليير être. داكوغ نزيد لكم حاجه اخرى حتى هي مهمه بزاف. لا فوا اكتيف اي لا فوا باسيف. داكوغ في العربيه كنسميوهم المبني المجهول والمبني المعلوم. المبني المجهول مثلا في العرب المبني المعلوم مثلا في اللغه العربيه كنقولوا اكل احمد التفاحه. داكوغ عاديه جمله عاديه. المبني المجهول وكلت التفاحه تكالت التفاحه المجهول. في الفرنسيه دابا لا فوا اكتيف كنقولوا احمد مونج لا بوم عادي. داكوغ ولكن في لا فوا باسيف كنقولوا لا بوم اي مونجي اي اس تي مونجي سي لو l'auxiliaire être. دابا غادي نرجعوا للauxiliaire avoir باش نعطيكم القاعده الذهبيه ديالو. شوف الا عطوني واحد ليكزومبل واحد لا فراز في ان اكزرسيس في امتحان ولا في اكزرسيس ولا نابورت او ديك لا فراز عطوني فيها ان فيرب وانا ما عرفتش فاش غادي نصرف هذا لو فيرب باش من اوكسيليير غادي نصرف مع هذا لو فيرب. غادي نشوف لا فراز دابور الا ما كانش في هذيك لا ليست اللي عطاتكم ولا ما كانش مثلا في لي فيرب برونومينو غادي نشوف هذيك لا فراز الا كان عندي فيها ان كومبليمون دوبجي ديريكت يعني فيها المفعول به هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. داكوغ الا كان عندي فيها ان كومبليمون دوبجي ديريكت اوبليغاتوارمون خاصني نستعمل لوكسيليير افوار. ديما كومبليمون دوبجي ديريكت في لا فراز لو فيرب خاصو يتصرف مع لوكسيليير افوار. سي كلير واضحه؟ فوالا هاد القاعده كتمتد كتزيد كتفرض راسها. علاش؟ حتى ولو كان عندي ان فيرب من لا ليست اللي عطيتكم قبيله نتاع لي فيرب كي سو كونجوغ افيك لوكسيليير être ولو كان من تما خاصو يتصرف مع لوكسيليير افوار الا كانت لا فراس فيها ان كومبليمون دوبجي ديريكت فيها مفعول به. داكوغ نعطيكم مثال. عندنا مثلا لو فيرب سورتير قلنا بانه في لا ليست ديال لي فيرب كي سو كونجوغ افيك لوكسيليير être. ياك نعطيكم مثال. جو سوي sorti avec mes camarades. Je suis sorti avec mes camarades. خرجت مع صحابي. داكوغ هاد الجمله ما فيهاش كومبليمون دوبجي ديريكت. ما فيهاش انا خرجت مع صحابي فيهاش كومبليمون دوبجي ديريكت. داكوغ فيها كومبليمون دوبجي انديريكت. الوغ نشوفوا لو فيرب سورتير نفسه اللي راه مصرفنا مع لوكسيليير être ونقول جو سوي سورتي. دابا نشوفوه مع لوكسيليير نشوفوه في واحد لا فراس فيها كومبليمون دوبجي ديريكت. نعطيكم مثال. je le verbe sortir la moto. je le verbe sortir la moto. نصرف هاد le verbe sortir. j'ai sorti la moto du garage مثلا. j'ai sorti la moto. انا خرجت لا موطو الدرجه الناريه. دونك في هذه الحاله عندي لا موطو مفعول به انا درت عليها الفعل. دونك عندي اكزومبل عندي ان كومبليمون دوبجي ديريكت لو فيرب سورتي خاصو يتصرف مع لوكسيليير افوار
نتمنى هاد لا ريغل تبقى عندكم هنا باسكو هي تري امبورطونت. داكوغ؟ باش نتفاداو هاد المشكل نتاع ما عرفتش واش نصرف هاد لو فيرب مع لوكسيليير افوار ولا مع لوكسيليير. فوالا نتمنى ان شاء الله الدرس ديالي يكون فادكم بزاف، ونتمنى ان الناس اللي عندهم هذا المشكل تاع لوكسيليير افوار و اتر يتجاوزوه ابتداء من الان ان شاء الله. Abonnez-vous sur la chaîne, partagez avec vos amis, باش كلشي يستافد ان شاء الله. Je vous aime tous et je vous souhaite une excellente fin de journée et à la prochaine. Au revoir.